فارق نجم الكوميديا الإيطالية بوت سبنسر الحياة عن عمر نهز 86 عاما في مستشفى بالعاصمة روما. سبنسر مع شريكه تيرانس هيل شكلا ثنائيا طريفا ترك بصمته في السينما الإيطالية تحديدا من خلال أفلام الويسترن سباجيتي. ولد سبنسر باسم كارلو بيدرسولي في مدينة نابولي جنوب إيطاليا، وعرفه محبوه باسم العملاق المحبب بسبب بنيته المتينة. حقق نجاحا باهرا كسباح قبل أن ينغمس في التمثيل والإخراج السينمائي ويغير اسمه. في العام 1970 حصد نجاحا باهرا مع تيرانس هيل في فيلم يدعونني الثالوث، وفي 2005 تقدم للانتخابات المحلية في روما لينكفي بعدها إعلاميا ويتفرغ لكتابة مذكراته.